اللهم اجعل يوم الجمعة يوم خير لنا، مفرجا لكروبنا، مصلحا لأعمالنا، مطيبا لحياتنا وأوقاتنا، مملوءا بالأرزاق والفرحة والسعادة، ومختوما بالمغفرة والرحمة. اللهم آمين. المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضرنا أبا الزهراء. المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضرنا أبا الزهراء. أشكي لي من وجدي وحالي، الله الله، وأقول لي مين النبي غالي، أشكي لي من وجدي وحالي، الله الله، وأقول لي مين النبي غالي، الله الله. إيه اللي غير أحوالي غير الغرام برسول الله؟ المسك فاح، المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضرنا أبا الزهراء. يا سعد قلبي يا غنايا، نظرة لوجهك ده منايا. سأل الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم سؤالا عظيما من أعظم الأسئلة، فقالوا: يا رسول الله، من أحب عباد الله إلى الله تعالى؟ فقال عليه الصلاة والسلام: أحسنهم خلقا. ابتسم وتفاءل وتجمل، ولا تكن شديدا فظا غليظ القلب. اخفض جناحك لمن حولك من المؤمنين، فإنك بهذه الصفات تكون جميلا بعين الله، وإن الله تعالى جميل يحب الجمال. وإذا أحبك الله ستكون من أسعد الناس، إذا أحبك الله فأنت ذو الحظ العظيم.